سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم بهذا القفيطين هذا، بغيت نوريه لكم كي جا غزال البنات الصراحة. شوفوا الزويقه كيفاش جات. هنايا عندي 18 غرزه اللي خدمت ليه في نصف الثوق. نتوما شوفوا زوقتها بالرباطي الكوزه، ثوب جوهره البنات نتوما. وهنايا درت ليها السنسول حتى لتحت، كلشي ملاقي البنات بالرانده. هانتوما شوفوا هنايا الفتحة ديال العنق كيفاش جات. شوفوا الدورة ديال العنق حتى هيايا الصديفه. شو صراحة كلشي جا غزيله البنات. هانتوما ها الكميمات حتى هما درت فيهم هاد الطريس، هذا الطريس ديال يد البراد. هانتوما وهنايا درت اللون في اللون لان السيدة بغات اللون في اللون. كتبان لكم الرانده ملاقيه هنايا في الكتاف، ها هي كلشي ملاقي بالرانده. كنتمنى يعجبكم هاد القفيطين هذا البنات. انا نخلي لكم واحد اخر ان شاء الله حتى هو تشوفوه. وهذا هو القفيطين الثاني البنات. شوفوا كيفاش جا الحصيرة والكوزه مزوقه بالرباطي. شوفوا كيفاش جا الصراحة البنات، جا غزال. هانتوما شوفوا هنايا الفتحة ديال العنق، شوفوا دوره العنق كيفاش جات، شوفوا الصديفه. كنتمنى يعجبكم الثوب جوهره البنات. بالصحة والراحة ال client ديالي. وهنايا الكميمات دايرة فيهم الضرس المربع. الا بغيتوه البنات نحطو لكم، خليو ليا في commentaire. نتوما شوفوا كيفاش جا. هنايا البنات راه اللون في اللون، هانتوما شي بان لكم مزيان. كنتمنى يعجبكم. الا عجبتكم الخدمة البنات ما تنساوش من اللايكات ومن التعاليق ديالكم، تخليو لي الاراء ديالكم كيفاش جات هاد الخديمات هادو في هاد القفيطنات بجوج. وشوفوا هنايا دوره العنق كيفاش جات مجموعة حتى هي مزوقه بالرباطي. هانتوما نتمنى تعجبكم كلهم. هاد القفيطين حتى هو البنات راهم بالرانده من الجناب من كل شيء، يعني كل شيء مخدوم باليد. كنتمنى تعجبكم، تخليو لي الاراء ديالكم. والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.